كما نعلم جميعا تحتوي اللغة الإنجليزية على 26 حرف أو alphabet كالتالي: A for apple تفاحة، B for book كتاب، C for cat قطة، D for den عرين، E for eagle نسر، F for fruit فاكهة، G for goose أوزة، H for hair شعر، I for island جزيرة، J for joy مرح، K for kitchen مطبخ، L for leaf ورقة شجر، M for moon القمر، N for nest عش الطائر، O for octopus الأخطبوط، P for people ناس، Q for queen ملكة، R for rabbit أرنب، S for sun الشمس، T for tea الشاي، U for unit وحدة، V for valley الوادي، W for world العالم، X for X-ray أشعة X، Y for yellow أصفر، Z for zoo حديقة الحيوان. وجميع هذه الحروف ساكنة إلا 5 حروف هي متحركة، هي A, I, O, E and U. They are called vowels. وتتكون الجملة من اسم noun وفعل verb، فاعل subject ومفعول object. وهناك أحرف جر prepositions وأحوال adverbs وصفات adjectives وغير ذلك مما سنتعرف عليه. I eat 3 apples every morning. أكل 3 تفاحات كل صباح. هنا الاسم هو apple والفعل eat والفاعل I وباقي الجملة every morning. ويهدف هذا البرنامج إلى تمكين مستخدمي اللغة الإنجليزية كلغة ثانية من استخدام قواعد الإنجليش جرامر بشكل فعال. وسوف يقوم البرنامج بالشرح التفصيلي للنقاط التالية: 1. Types of sentences. وفي هذا الجزء سوف نلقي الضوء على أنواع الجمل كالجملة البسيطة أو simple sentence والجملة المركبة أو compound sentences والجملة المعقدة complex sentences مع تقديم العديد من الأمثلة التوضيحية لهم. Nouns countable and uncountable. وهنا سوف نتعرف على الأسماء التي تعد والأسماء التي لا تعد أو countable and uncountable nouns. وسوف نتعرف أيضا على كيفية جمع الكلمات في اللغة الإنجليزية أو how to form a plural. وسوف نقدم الكثير من الأمثلة التوضيحية التي تغطي كل النقاط الأساسية في هذا الجزء. Pronouns. وهنا سوف نتعرف على pronouns أو الضمائر وكيفية استخدامها وبيان الفرق بين ضمائر المفرد وضمائر الجمع والضمائر الشخصية أو personal pronouns وضمائر الملكية أو possessive pronouns والضمائر الانعكاسية أو reflexive pronouns وغيرها من أنواع الضمائر. The articles. والarticles أو أدوات التعريف أو التنكير definite and indefinite articles هي من الأشياء التي تهم مستخدمي اللغة الإنجليزية كلغة ثانية. وسوف نتعلم كيفية استخدام أدوات مثل the, an, a عن طريق العديد من الأمثلة الموضحة لهم. Adjectives. وتحتمل adjectives أو الصفات العديد من مستخدمي اللغة الإنجليزية نظرا لما تحتوي جوانبها من غموض وخاصة فيما يتعلق بالcomparative أو superlative adjectives. هنا سنبذل كل الجهد لإزالة أي غموض وبيان كيفية استخدام adjectives.
adjectives. ونستعرض هنا الadverbs أو الظروف وتعريفها ووظائفها في الجملة. وسوف نتعلم المزيد عن أنواع الadverbs واستخداماتها المختلفة وكيفية تكوين الadverbs أو formation of adverbs. tenses. وسوف نشرح بالتفصيل الverbs أو الأفعال وبيان الأزمنة المختلفة كالsimple tenses أو الأزمنة البسيطة والperfect tenses أو الأزمنة التامة والfuture tenses أو أزمنة المستقبل. وبالطبع فإن tenses من النقاط التي سنولي لها عناية خاصة نظرا لأهميتها في الاستخدام اليومي للغة الإنجليزية وأيضا لصعوبتها النوعية بالنسبة لمستخدمي اللغة الإنجليزية. وأيضا سوف نتعرف على الأفعال القياسية regular verbs والأفعال غير القياسية irregular verbs. وسوف نلقي الضوء على special finites والتي تسمى أيضا بالauxiliary verbs أو الأفعال المساعدة be, have and do. وسوف نقوم هنا بشرح the verbs to be, to have and to do وهي الأفعال is, am, does, did, do, have, has, were, was and are. وبالتفصيل وإعطاء أمثلة على كيفية استخدام هذه الأفعال كأفعال رئيسية وأفعال مساعدة. modal verbs تسمى أفعال مثل could, can, would, should, shall, will بالmodal verbs وسوف نتعرف على كيفية استخدام كل فعل وأمثلة توضيحية لذلك. conditional sentences وهنا سوف نتعرف على if الشرطية وبيان حالاتها المختلفة أو cases واستخداماتها. وسوف نقدم هنا العديد من الأمثلة التوضيحية لبيان كل case وكيفية تطبيقها عمليا في المحادثة اليومية. the passive ومن الأشياء الهامة في اللغة الإنجليزية هو كيفية استخدام الباسيف أو المبني للمجهول وسنتعرف هنا على كيفية تكوين الباسيف أو forming the passive واستخداماته المختلفة من خلال العديد من الأمثلة التوضيحية. reported speech وهنا سوف نتعلم ما هي reported speech أو الكلام المنقول عن الغير والتغييرات التي تطرأ على الأفعال والضمائر وغير ذلك عند استخدام reported speech. وسوف نلقي الضوء على أنواع مختلفة reported speech وبيان استخدامها. prepositions سوف نتعرف على prepositions أو حروف الجر مثل in, at, on وسوف نتحدث عن استخدامات كل منها. وختاما فليس الهدف من هذا البرنامج معرفة قواعد اللغة الإنجليزية أو استخداماتها فحسب ولكن تسليط الضوء على كيفية الاستفادة من هذه القواعد عند استخدام اللغة الإنجليزية وخاصة في مجال المحادثة أو conversation. وفي نهاية كل نقطة من النقاط الموضحة أعلاه سيكون هناك exercises أو تمارين لبيان كيفية تطبيق قواعد الجرامر بشكل فعال.